سلام سلام هم يهاتهم حنا دخاتهم أنا سلام مملخ المسكين هم سلام نأخذ سلام تفنات بتسو حدثناهم لايك سبسكرايب مقار بتسوونه بتسوون نخمنا هم نواتر أستياتكم أنتم أي فريني رؤيتهم حساهم أي فرين يا أخباراتي حجر ما زغلتهم زنا نا فاشقة نا ماني حامس تسقو مالتو حامس تسقو سكونا يعوف سكون ياسعوف كاي تسقو ردبات يتخون دعوين تسوائي إن حواتيه همين أخذهم حامس تسقو تقسم كاغرين أخو حوشتي مالتو قول مامي كاغري أوز حق قول مامي قول عسل عدل عد ألقخا عدنا ألقخا عد والخا حمزة خسر صح قول مامي أوز حد جير كاغو بالت كاغارو جن بأوز حال قول مامي سلد جير أنا لك قول مامي كاغري لدك عمي وز أخلو مالتو إنا استداس سرر حاكا بلكاتهم ماسكا مترشات خطاتو النكوراتي دما همنا وترو همنا لمدو ملحنا كاميرا غير خامرتو همزة قبل حواتي غاغيري ناخو ماي دما فوقم لغد كاميرا زيو كمان مكل فوتو قلان استيتي اخوني ودتو عتاد الفوتو خزي تسواتي ودتو عتاشن فلخل مغغاروا وزات بطعمي قن وزات وخم مخذ لما رايح رص اغئ لا ورخكاتهم خزما زاولو سخنا غناي بخواتي نشتي حت بك نشتي ساعات ودقائق كاي كاميرا سبزح خنا دوايلي ما شاء الله ريادو تيدتي بخا مالتو خزر ما كتقعي متقع سفي كزاجاجي ريا متقع سفنا دما ازي مسي لاخكاتهم خزما قول ما سلست قول ما غيره سلست اندون من حكم حنتار وعلي حنت اخلتن دق عمي خلتهم لساتهم دق عمي مالتو بزح كاي ولعوا كلك يبلوهم كن بزح عامك بزح يولعين دي تدرخ خضر انا عامله كاغروح لهم صنحه كن كرنا اي بولي اي تقاي وينا درما ما يتكس اقربن اخو ما يتكس اذا تقسم السئنه مالتو دوش ترخون حاجن دي شبر سئنه انا لعوي بردست غير ابلين اشتي بردست بوشت اغير ابلخا مالتو دز عاد بتاع مسارح هايلي حد كن بتاع مدل خيرنا دز كن مسارح سيري صنحني شيء قابل خونه يخونو دبق قد أود أموتو ولد أمي بزحو عيت بلي جن بردستين اشتي جوري هندزة تحت كيف مبلت بردستين اشتي ما يجوري كم بالبركيت دني مالتو لرما دوش تروحنا ملقات خن سفش حنس إن تمسات سوق أمريكاي نعم خلنا بردست جوري قبل قمت لابلي مخلنا بردست جوري خزما خادنا خات في بس اللي مالتو بهافا ما يتقص ما شاء الله رياتها خن بس لا مالتو تعمى بس لا تعبي وعلت ياخذ تدق عمكو وذا قورخمني إنها همز بلي بتعمى صبتي بتعمى قناج مريم متعم مالته برا عرض سرح والمسي برا عرض سرح وهمز أي طعمي مالته بستي كل ما مد بهال بعدها تخمي كل ما مد بهال ويخالص من نقو خالص من نقو نحقن كمان صحف لين حدا ولا أي ولي مالته ود عمر يا يحرر له ما انك جور حاز ولا خو مالته ناحواتيه همينا أخذ نحنا دخاتخن بسلام بتعنا دابر هنا تنساو يدمبرنا تمسكن خا صبقهم بجمرة صبق أفض منا إنما تمسكن سلخل نجار يعلنا هاتيجي سدتنا أنا سدتنا حجرو ولا يهلنا ده يهلنا وعدنا سلام دخنو بقى نخدونا سلام يقرلنا بلنا يو صلوت لجبرنا حواتي سلام تعنا رحواي عدنا يقرلنا إذن أنا مسدتها ميولنا عمت عقرنا بسلام بتعنا دابر هنا تنساو يدمبرنا لما عند حمص صقو زعات مسل بتعمى صبغت بتعمى قنجو حدثناهم لهم نواترهم همنا نبرتناهم لهم نواترهم لما قطرت الحاجة اللي تمسات حمص صقو إننا تحقصتونا متوها مخانو عيت الحاجة اللي لما عنتوا عجو اللغة لما عنتي عيت الحاجة اللي لا كراتي همين ناخاتهم دحنا دخاتهم أنا سلام أملخ المسكين ترقط من مسكاتهم تخاتاتلتي حانتي عاركة مالتو سلام دو لخاك دولات لك سلام دو لخاك سلام واي سلام كو يبهالي لاتني واي يبهال لخونو سلام ما يبهالي دوم من مالتو بسولو سو همزلتننا مسكال عي سالم وقوي بس ما يبهالو قوي دامي هل سلام دي يبهال مالت بيرخا سلام تاول عيقوها هبي كن هلا بأفخا سلام رح نحضركم دي بهاللخونو لما بقى أو إنك أي متسألي ولوا
دحرة بقى يوتيوب من هلك دا فيسبوك هم لا أخو سلام دول دياغني حميتو هالو لي بهالو لي مالتو دحرة وعلى حاضرين ندحل كرنا حل خايا كله تجنا يرامي همز قط مني وهدي بهالو خونو دو زوم سلام دول لي تصححتهم دو لما ناتهم دو ساتخن تفوت ان حلكات خن كومنت قمت عليه بريق العالمنا ماني مالتو اندي حركو 5 دقائق لا انا قانيوا الناس عليكم من صحف على رؤيتنا حبشت لكم انت صحف على كورتي لما انت بدينا زوات مسل بسلام بدنا بتحقاس برها تمسجن هذا برانة نساو دنبرنا تمسجن يا الخكورة حواتي بسلام عفوتمو بسلام جمرو بسلام دافت سمنا كريم مسجنا اللي كنو أحواتي بسلام بتقنا رمر عدنا يملسنا حزو يمحارنا كاز دبهالو قاتلت ود قاتلت يمحارنا تمسبات لي سيطان داري شكوكلنا بسوتو حرم عد بيزي توسم بدغينا كو إثيوبيا تግራይ بدنا ማለት በቃ እንደላ ሆነትና ታ ያፍርሕ ጉዚኡ ማርያም ያፍርሕ ዋህዋተየ ጽቡቅ አብራመት ይገረልና ሰላም አፈጽመልና ተመስገን ላልና ስደትና ሕጭሩ ንዓመት ሰባት ይበልና بسلام بتقلنا عدنا أتولنا سدتها يحجرنا سدتها يمل الخيا بقى الفطار يحجره حواتي حدثنا خاتخن لي لايك شير سبسكرايب جبرال لي نبراتنا خاتخن لي عني رؤيتخن أكو من صحف علي كل ما مد بهال عد كل دو بقرا وجراتو سلامتا دبهالكو كله بسلك سلام دي بهال ولا بأكلو وزن لي ጥያቄ ዝኸላትኩም መጽናኹ መቸመር ጥያቄ ውዳይ ጥያቄ ላይ ጽላም እንተክ መሃሩ እንደ ጠይቃ ክንመልስና ለኩ አና ሓፍታትክን ፍልጠት ውስኽለኹ ማለቱና እስከ ሓድስ ቪድዮ ንጋነስ ሰናይ ብሩኽ አብራመት ይገረና ቻፍቱ